أثناء القصف هذا ابني انصاب براسه، صار عنده حالة مثل ضمور أو اختلاجات من نوع ذاك. كل يوم عم يموت وما بحسن يقوم بأي حركة من حركاته. نحن نطعمه بإيدينا، نحن نحافظه، لنطالعه، لنحممه، لنطعمه بإيدينا يعني. وحتى فقد النطق يعني، حتى أيام هلا بصيبه وجع لا سمح ولا بيعرف يحكي شو بده طيب يعني، بس بيتألم ونتألم نحن عليه، لا بنعرف شو بده ولا شيء، وما لقينا مين مثلا يلي يفهم على علاجه هون. إيه. عمل بده يكون لأي جهة إنسانية بده ينضغط عليه إعلاميا ونشر، غير هيك ما بتجي تبرع. يعني اقتنعت ولا لا؟ لا صح كلامك صح يا أخي. شلون؟ أما 100 إعلام.